عليكم السلام، مسهلين. ليه ابو ناس؟ ليك. هلا انا بحرستا جاي، بس قل لي. يلا خلص. الو. دقيقة لو واقف شيء، لو واقف شيء قرنة يكون فيها تغطية منيح. ايه. ما عم بسمعها. الو. تذكروا هذا البيت اللي كان طالع بالنص؟ دقيقة ابو انس. مو ابو انس هلا برجع بحاكيك انا. ابو انس ما في شبكة، ما عم خلص يلا خلينا من الشام. محمد، ابو محمد، ابو محمد. تعال.